صالون الحلاقة الذي يملكه بابي مقام في مدخل هذا الجيتو في حينافي شعنان. أبناء الشعب الأبيض لا يتجولون هنا بالخارج، والزبائن كلهم أفارقة، والعبر المستخلصة منذ 5 أعوام تبعث على التشاؤم. صعب جدا، وهذا مؤلم بالنسبة لي. ثمة أشخاص لا ينجحون ويذهبون لشرب الخمور، وهذا ما لا أريد أن يحدث لأبناء شعبي. وأنا أمشي في الشارع يخاطبونني بالقول: ارجع إلى دولتك، ولماذا أنت هنا؟ ويقولون لنا: يا قذري، وأنتم سرطان. هل هذا يعني أن ثمة من يحبني؟ لقد سمعت مثل هذه الأمور لدرجة أنني تعودت على ذلك. كل سوداني سمع هذا الكلام هنا. كل سوداني سمع هذا الكلام هنا. سأفشي سرا، لقد جئت إلى هذه المقابلة برفقة حارس، وهذا جرى في مدينتي، الأمر الذي لم يكن لازما عندما كنت أعد تقارير في المناطق، حيث صار أمرا ضروريا هنا. هل من المخيف أن تكون هنا؟ الآن الساعة 9 أو 9:15. بعد الساعة 11 لن يكون بمقدورنا الوقوف هنا، حيث يصبح المكان مخيفا وخطرا، حيث يغادر الأشخاص السيئين الحانات وهم في غاية الثملة، حيث ترى اللكمات وضرب الزجاجات، وترى من يلعب كرة القدم في منتصف الشارع. في الساعة 2 و3 فجرا بصعوبة يصل الإسرائيليين إلى هنا بسبب الخوف وبسبب كل ما يجري بالجوار، خصوصا بعض القضايا التي وقعت مؤخرا، حيث أصبح الوصول إلى هنا أمرا غير لطيف. הישראלים כבר בקושי מגיעים לכאן מהפחד, כל מה שקורה מסביב גם, במיוחד אחרי כל הפרשיות האחרונות שהיו, לא נעים. זאת אפריקה הקטנה. إنها إفريقيا الصغيرة، وهذا لن يساعد، وهذا لم يتغير. روني تعرف هذا المكان جيدا، إنها فقط تبلغ من العمر 24 عاما، ولكنها شاهدت كل شيء هنا. إنها جزء من المنظر العام لهذا المكان منذ 9 أعوام على الأقل، التي عملت على مدارها بالدعارة. أنا غير قادرة على القيام بأي عمل آخر الآن، لأن شكلي غير ملائم، فليس لدي ملابس. لقد زاد وزني، بعد أن كان وزني 73 كيلو أصبح الآن 93 كيلو، وأنا أخجل من ذلك. أنا أفعل ذلك لأني متعلقة بالكحول، ولأنني بحاجة إلى الحصول إلى الطعام والشراب، وأنا أحاول الصمود. لقد كنت أعيش متشردة بدون منزل، وبسبب ذلك فقدت 2 من أبنائي. لقد أنجبت طفلين من سوداني. جغرافيا عليه أن يبدأ من المطبخ. هنا معكرونة مستوردة من تايوان، وهنا من الصين، وكل لون يحدد الولاية التي تم استيراد منها المعكرونة. متجر داني هو مدخل جيد لمعرفة ما الذي يجري في حينافي شعنان في العقد الأخير. ما هي البضاعة الأكثر رواجا هنا؟ الخبز والشمينة. إنها البضائع المفضلة لدى جماعة السودان وأرتيريا، وهي منتجات منخفضة الجودة. وهنا البضائع الآسيوية أقل رواجا، لأن عدد الآسيويين في هذه المنطقة انخفض بعد أن توقفوا عن جلب الصينيين لقلة التصاريح الممنوحة لهم للعمل في مجال البناء. طبعا والفلبينيين يخافون السكن هنا بسبب العنف والتوتر السائد في هذا المكان. أشخاص السودي هناك، هل تخافين منهم؟ نعم، لأنني سمعت أن غالبية مرتكبي الجرائم من هناك وهم من الأشخاص السود. قبل 3 شهور تعرضت للسطو من قبل السود، لقد أرادوا أخذ هاتفي. أحيانا أمشي في الشارع وفستاني على هذا النحو فيعتدي علي الأشخاص السود، وأنا دائما خائفة، وذلك بسبب الرجال السود، لا سيما في الشارع وبالقرب من محطة الحافلات. هذا أمر فظيع.
ثمة أشخاص مثل هؤلاء في كل مكان، وعندما يكون هنا عدد كبير من السود الذين بالإمكان تمييزهم، ويكون عدد معين يبحثون عن الشرب وملاحقة الشهوات سواء بالشرب أو التدخين، وهذا أمر نسبي. أيضا في صفوف السكان الإسرائيليين ثمة أشخاص يتصرفون على هذا النحو. عندما يركب الدراجة النارية يتجول أوري بين عدة هويات، إنه يهودي وإسرائيلي وأسود، ويقول أوري إن كل شيء هنا مصاب بداء الآراء المسبقة. أنا أمر من الشارع فيقذفونني بأشياء كثيرة ويشتمونني. في نهاية الأمر هذا سيؤدي إلى دائرة تغذي نفسها، وأنا في النهاية أغضب فلا أفهم الصورة الكاملة، وكل ذلك ينفجر في وجه أي شخص أبيض أقابله. إسرائيل وقعت على اتفاقية جنيف وعليها توفير الحد الأدنى من الظروف، وهي هنا لا تقدم لهم أي شيء، تقذف بهم هنا، لا تسمح لهم بالعمل. والشخص الذي وصل إلى هنا وتخطى كل الصعوبات من أجل الوصول إلى هنا، كل شيء هين بالنسبة له لأنه فقد حسه الإنساني. إنهم محبطون. طالبو اللجوء في إسرائيل يحملون تصاريح إقامة فقط، ومحظور عليهم مزاولة أي عمل، ولكن وزارة الداخلية تعهدت المحكمة بعدم تطبيق هذا الحظر، ومن أجل أن يبقوا على قيد الحياة يعملون بشكل غير مرخص ويتم استغلالهم دون أن يملكوا أي حماية. ليس لي حظ، والجميع هنا ليسوا محظوظين. لو كانوا يعلمون أن إسرائيل على هذا النحو ما كان أحد منهم سيأتي إلى هنا. محظور عليك مزاولة أي عمل. أنا من دارفور وجئت إلى هنا، وإذا لم تدفع للدولة ماذا سآكل؟ ماذا سألبس؟ الخوف المسيطر هنا ليس له لون. كل هؤلاء قد يصبحون ضحايا للعنصرية أو العنف، ومن أجل الحصول على الأمن يتحصن هؤلاء الناس في منطقتهم، يحيطون أنفسهم فقط بأبناء شعبهم. عندما تحين الساعة 8 مساء أكون غير قادرة على مغادرة المنزل. طول الوقت الأطفال الصغار والكبار يوجهون الضربات لنا ويتحدثون إلينا بطريقة غير مهذبة. يقولون لنا أيها السودانيون اذهبوا إلى بلدكم، هذا ليس وطنكم. أطفال وشبان يتربصون بنا بالشارع ويقذفوننا بالحجارة ويقولون لنا لا تمروا من هنا ومروا من هنا. إنهم يضيقون علينا، بالضبط فإن الأمر مخيف. ليس ثمة مكان يقبل بنا. ذات مرة ذهبنا إلى المنتزه في رامات جان، وبمجرد وصولنا إلى هناك جاءت عدة عائلات مع أولادها، وعندما شاهدونا تملكهم الخوف وجلسوا على المقاعد ولم يقتربوا من الألعاب، وأنا فهمت أنهم ينتظروننا حتى נغادر المكان، وبعد أن غادرنا دخلوا إلى المكان للعب. ואני הבנתי שהם היו מחכים שאנחנו נעזוב את המקום ואחר כך הם נכנסו. الساعة الآن 2 ليلة، لقد حلت الساعة الصعبة. القاعدة الأولى لا يجوز اصطحاب الخمور أثناء التجول، لأن حمل زجاجة بيرة باليد تعني هنا الفوضى. أعطني زجاجة. أنت متأكد أنك تريد أخذ زجاجة من يدي؟ اشرح للمحقق لماذا تم اعتقاله. بالطريق إلى حانة أخرى من حانات العمال الأجانب، محطة الحافلات المركزية تتجلى بكل مآسيها. رجال الشرطة يصلون إلى تجمع لمدمني مخدرات لا يملكون منازل يقيمون فيها. على بعد عدة أمتار ثمة هدف.